أنت يجب أن تكون علاقاتك 1 2 3 حتى أقبل الحوار معك. لا، ما هيك القضية. قال له 1 2 3، قال له اتكلوا على الله روحوا. قال له 1 2 3، قال له اتكلوا على الله روحوا. قال له 1 2 3، قال له 1 2 3، قال له 1 2 3، قال له اتكلوا على الله روحوا. قال له 1 2 3، قال له اتكلوا على الله روحوا. قال له 1 2 3، قال له اتكلوا على الله روحوا. قال له 1 2 3، قال له 1 2 3، قال له 1 2 3. خلينا نتحدث بالأرقام. ما بروح بعمل أنا بضغط إذا بدي مصالح وأطماع وخطوط غاز وخطوط اقتصاد، ما بيصير خطوط أقماح. هذا الزمان هو لا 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 لا، مو أنا، مو خالد عبود وأنتي. في حدا برا عم يقرأ، أنا شاكك فيه، تشاوروا مع بعض. لنتحدث بالأرقام. إسرائيل كيان غاصب محتل كاذب مارق، هناك تواجد وقواعد وعسكر وجيوش. قال له 1 2 3، قال له اتكلوا على الله روحوا. قال له 1 2 3 4 5 6، قال له 1 2 3، قال له 1 2 3، قال له 1 2 3، قال له اتكلوا على الله روحوا. عملية بشار الأسد لسلاح كيماوي استعمل في دوما أمام العالم. بالأرقام. ما زال الإعلام يتحدث عنه حتى اليوم. بالأرقام. ما زال الإعلام يتحدث عنه حتى اليوم. قال له 1 2 3. لنتحدث بالأرقام. قال له 1 2 3 4 5 6. قال له 1 2 3، قال له 1 2 3، قال له 1 2 3، قال له اتكلوا على الله روحوا.